لابد نعد. كيف ما شفتوا حنايا كنستعدوا لاحتفالات العيد الفطر ان شاء الله يا ربي. غيكون عندنا واحد الفطور جماعي وعندنا مفاجات مزيونين. ودابا كيف ما كتشوفوا باقي لنا الخدمة ان شاء الله بزاف، كنطلبوا الله يكفانا الوقت، يعني هذه الليلة غادي نسهروا عليها هنايا ان شاء الله ليلة كاملة باش يصبح غدا ان شاء الله يا ربي كلشي موفق وكلشي مزيان، وعيد مبارك سعيد ومرحبا بالجميع. شي حاجة النفافه، شي حاجة النفافه. فعلا حنايا كنتواجدوا هنا في الحومه، كنستكشفوا على الحومه باش نعطيو واحد الصورة غدا ان شاء الله ليوم العيد، ونكونوا في احلى صوره ونفرحوا الدراري الصغار ملي يخرجوا من المسجد، وان شاء الله باقي غنعلقوا البالونات والورود والزرابي غنفرشوهم. وعيدكم مبارك سعيد لجميع الامة الاسلامية، وكنتمناو حي العزيب ينال احسن صوره. الهدف هادشي هذا هو ارضاء الشباب ديال الحومه هادو ستيتوين، يكونوا فرحانين نهار العيد ويكون عندهم الحي مزيون، وحتى الناس ديالنا الحومه يديو لنا واحد النظرة مزيونه، والجيران ديالنا تا هما الاحياء ديالنا يديو لنا واحد النظرة مزيونه على الشباب، ونطلبوا الله التوفيق من كل شيء. الاستعداد حنا ماشي دابا سيمانه حنا كنمونطيو ونجمعوا matériel، وعندنا بوفيس مريقلين، عندنا كل شيء الزرابي، عندنا كل شيء مصبن، عندنا مسائل الدراجي الحلوى داك الشيء كل شيء عندنا منظم، نفافاخ الورد، وانا اصلا ال domaine ديالي هذا الشيء هذا. والدراري الحومه فرحانين معايا، قالوا خصك تعمل معنا واحد مبادرة، قلت لهم على الراس ولا على الحي ديالي انا نفرح وليداتي يجيو يتصوروا نهار العيد، وكنطلبوا من الله الشفاء العاجل سيدنا محمد السادس. اليوم حنايا نقينا الدنيا هنايا، نقصنا الربيع، زواقنا اللي خصو يتزواق، التشطيب، النظافة. نعم السي عملنا واحد النجمة، نعم السي عاو في الله ينصر سيدنا والمغرب كذا. الاطفال عاو باش كيكونوا الاطفال عاو كيفرحوا، حنا كل عام كنعملوا هذا الشيء. كاين الاطفال الشباب الصغار هما كلشي مزيان، ما نساوش الجالية المغربية المقيمه بالخارج، وعيد مبارك سعيد، الله ينصر سيدنا.